حبيبك خير الخلق كلهم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا جب الشكر علينا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا يغفر الكون ضياء وظلام الليل زال بحبيب الله طه المصطفى بادر الكمال وجب الشكر علينا